بسم الله الرحمن الرحيم. إزاي تتخلص من الشخير؟ الإحصائيات بتقول إن حوالي 40% من الرجالة و30% من الستات بيشخروا. ما كل الناس بتشخر، ده مش بعيد القاضي اللي هينظر القضية يكون بيشخر. الشخير مش مجرد صوت بيضايق اللي نايم جنبك، لكن ممكن تكون ليه مضاعفات صحية خطيرة. في الفيديو ده أنا جاي أقول لك إيه اللي ممكن تعمله علشان تقلل من الشخير أو تتخلص منه نهائيا. في البداية خلينا نعرف ليه إحنا بنشخر. اللي بيحصل إن إحنا لما بننام بعض العضلات اللي موجودة في نهاية الزور بيحصل لها نوع من الارتخاء. كل ما كبرنا في السن وكل وزننا ما زاد العضلات دي بيحصل لها ارتخاء أكتر، وبالتالي مجرى التنفس بيضيق، فلما بنيجي ناخد نفس بنسمع الصوت اللي كلنا عارفينه اللي هو صوت الشخير. المشكلة مش بس في صوت الشخير اللي هو ممكن يكون مزعج للي نايم جنبينا، ولكن المشكلة في حالة طبية اسمها السليب أبنيا. الشخير ممكن يحصل لأي حد، بس في الغالب بيحصل للناس اللي بتكبر في السن واللي وزنها بيكون زايد. علشان كده انت ممكن تغير من اللايف ستايل بتاعك وتحاول ان انت تقلل وزنك عشان تقلل من الشخير او تقضي عليه نهائيا. طريقة تانية تقدر ان انت تستخدمها عشان تقلل الشخير هي انك تغير من وضعية نومك. يعني إيه؟ يعني أي حد غالبًا بيشخّر وهو نايم في وضعية معيّنة، يعني بيشخّر وهو نايم على ضهره، وهو نايم على جنبه اليمين، الشمال، أو نايم على وشه. فأنت المفروض إن أنت تحدد الوضعية اللي أنت غالبًا بتشخّر وأنت نايم فيها، وتحاول إن أنت تمنع إنك تنام في الوضعية دي. طريقة بسيطة لإننا نحاول إن إحنا نمنع الوضعية دي، هي مثلًا لو أنت عايز تمنع إن أنت تنام على جنبك الشمال، هتيجي وتحط في جيبك الشمال كورة تنس. الكورة دي هتمنع إن أنت تنام على جنبك الشمال، لإن كل أنت ما هتحاول إن أنت تتقلب هتضغط على الكورة وهتقلق، وبالتالي هتنام على وضع تاني. لو أنت عايز تخلّي الكورة دي على وشّك أو على ضهرك، هتلبس تيشيرت أو هودي له جيب من قدّام، وسواء تلبسه بالوضع بتاعه أو تلبسه مقلوب فيبقى في الضهر، وتحط فيه الكورة عشان تمنع إن أنت تنام على وشّك، أو تمنع إن أنت تنام على بطنك. والناس اللي معاها فلوس في فيست مخصوص بيتباع للموضوع ده. زي ما قُلنا الشخير ممكن يكون علامة إن الناس عندها حالة صحية اسمها الsleep apnea، والsleep apnea ببساطة معناها إن الشخص ده وهو نايم بييجي عليه لحظات ما بيتنفّسش، وبعدين بيحصل زي استيقاظ للمُخ، بيحاول إن هو ياخد نَفَس عميق أو صوت شخير بيبقى عالي. الsleep apnea دي حاجة مش المفروض إن إحنا نهمل فيها أو نسكت عليها، لإن الناس اللي عندها الsleep apnea بيبقوا عُرضة لأمراض القلب، وكمية الأكسجين اللي بتوصل للمخ اليوم في أثناء النوم بتبقى أقل من اللازم، فده بيؤدي إلى تلف خلايا المخ، وبيخلّي الناس دي أكتر عُرضة للإصابة بالزهايمر لمّا يكبروا. الأعراض بتاعة الsleep apnea إن الشخص يبقى قايم من النوم حاسس إنه ما خدش كفايته رغم إن هو نام عدد ساعات كبيرة، جسمه بيوجعه، أو بيستيقظ كتير في أثناء النوم يمكن على صوت شخيره، أو الشخص اللي نايم جنبه بيقول له إن هو ساعات بيتوقف عن التنفس. طيب، إزاي بيتم تشخيص الsleep apnea؟ الحكاية دي بتحتاج دكتور متخصص، وبتحتاج إن الشخص ده يروح يعمل حاجة بنقول عليها sleep study، دراسة نوم، بيروح فيها ينام في العيادة، وبتتوصّل بأجهزة عشان تسجّل الإشارات اللي في المُخ، والتقلُّبات والحركات اللي بيتحرّكها وهو نايم، وكمان صوت الشخير بتاعه. اليومين دول بقى مش لازم تروح تنام في العيادة عشان يتعمل لك sleep study، بقى الوقتي في جهاز disposable وportable عبارة عن ساعة وحاجة بتسجّل صوت الشخير، وخاتم أو حاجة بتقيس النبض بتاعك، وبيبقى الكلام ده متوصّل بapp على التليفون، ومجرّد إن أنت بتصحى من النوم كل الdata اللي اتسجّلت على التليفون بتتبعت للدكتور بتاعك، ويقدر إن هو يوصل للتشخيص إذا كان عندك sleep apnea والّا لأ. لو حد عنده sleep apnea، هل الsleep apnea ليها علاج؟ في أكتر من طريقة من طرق العلاج، أبسطها اللي هو التدخُّل الجراحي، العملية اللي كُلّنا بنسمع عنها اللي هي اسمها اللحمية، بحيث إن هو بتتعمل بالليزر الوقتي وبيشيل جزء من اللحمية اللي بتبقى سادة مجرى الهوا أثناء النوم. الحاجة التانية إن في جهاز بيبقى عامل زي جهاز التنفُّس الصناعي،
الشخص بيلبسه بالضبط زي جهاز التنفس الصناعي، بس الفايدة بتاعه إن في مضخة صغيرة بتضخ هوا، فبالتالي بتؤدي إلى إن مجرى التنفس بيبقى مفتوح طول الوقت، وبالتالي عمره ما هيشخّر، بس ده معناه إن الشخص ده هينام بالجهاز ده كل يوم. الجهاز ده ممكن يكون صوت الموتور بتاعه مُزعج شوية، وممكن يكون الهوا اللي بيتضخ بعد كده ممكن يعمل جفاف في الحلق. فطبعًا كل حاجة ليها مميزات وعيوب، ولكن هيقضي على الشخير نهائيًا. في جميع الأحوال اللي عايز أقوله إن مشكلة الشخير حاجة ما ينفعش إن إحنا نهملها، وخصوصًا لو كانت وصلت لدرجة إن الشخص بقى عنده sleep apnea، وناس كتيرة تقدر تتخلّص من مشاكل الشخير عن طريق بس إن هي تقلل وزنها وتغيّر الlifestyle بتاعها. في النهاية أحب إن أنا أكون وصّلت لك معلومة مفيدة. مصدر المعلومات هيبقى متساب في الdescription، ولو حابب النوعية دي من الفيديوهات تقدر تشرفنا وتشترك في القناة.